السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة شيوات عواطف القاضي. اليوم ان شاء الله غندير معكم هذه الحلوة سهلة كتجي رائعة، كتجي زوينة اقتصادية. تبعوا الطريقة وتبعوا المراحل. دابا بسم الله خوتي خواتاتي، قبل ما نبداو نصلوا على النبي ونزيدوا في الصلاة على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوة ديالنا، كتجي رائعة، كتجي زوينة، كتجي تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل. دخلوا عندي القناة، ما تنساو الاشتراك والمشاهدة، ديروا اللايك، جزاكم الله خيرا. ايوا خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوة ديالنا، تبعوا غير مراحل وتبعوا الطريقة. دخلوا عندي القناة، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. دابا بسم الله على بركة الله باش نبداو في المقادير والطريقة ان شاء الله. صافي دابا بسم الله على بركة الله غنبداو. عندي هنايا نص زلافه ديال سميتو ديال سنيده، بغيتو تنقصوا شوية نقصوا شوية، بغيتو ديروا نص زلافه نص، حيت باقا عفوا تفنت في السكر glacé. غندير هنايا نصف زلافه ديال الزيت. ساهله هاد الحلوة، صدقوني تبعوا الطريقة وكطير كمية كثيرة. هاد الحلوة كتجي وفيرة، تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل. عندي هنايا واحد فانيا، بسم الله. معلقه ديال القرفه. نخلطوا هذا الخليط. صافي غنجيب غنخلط الخليط ديالنا مزيان. غدوبينا شوية سنيده مع الزيت. صافي الخليط ديالنا ملي خلطناه غنجيبو اللي غنديرو. عندي هنايا زلافه بين الكاوكاو وبين اللوز، حمرت الكاوكاو بقشورو وحمرت اللوز حتى هو بقشورو. صافي ملي تحمرتهم طحنتهم عطاوني زلافه. بغيتو ديروا زلافه اللوز بوحدو ديروا، بغيتو ديروا زلافه ديال الكاوكاو بوحدو ديروه، اللي عندكم موجود ديروه. صافي دابا غنخلط هذا الخليط ديالنا بين اللوز والكاوكاو. صافي دابا ما كاينش بحال اليدين، هما اللي كيقضيو، هما اللي كيخدموا مزيان. غديروا لابد باش ديك الخليط ديالنا كيتخلط. ايوا خوتي خواتاتي، ما تنساوناش في الاشتراك والمشاهدة، ديروا اللايك جزاكم الله خيرا. شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. ايوا خوتي خواتاتي، صلوا على النبي وزيدوا في الصلاة على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوة ديالنا، تبعوا غير الطريقة وسهلة واقتصادية وكتعطي الكمية كثيرة وكلشي كيف معروف. هذه الحلوة كتبغي اي واحد كيبغيها، كيبغي هذه الحلوة، كتجي زوينة وكتجي لذيذة. نسيت ما قلت لكمش غندير شوية ديال الملحة، غندير شوية ديال الملح نسيتها. صافي الحاجة الا ما حطيتيش حداك، لا اله الا الله محمد رسول الله. قال يوم مشى الواحد على اي حاجة خصك تحطيها حداك، الا ما درتيش لابد الانسان كينسى الحاجة. ما لا اله الا محمد رسول الله. وصافي ما عندي ما نقول لكم، الله يدير تاويل ديال الخير وصافي لينا وليكم الجميع المسلمين والمسلمات يا ربي. الله يدير تاويل ديال الخير، والله يشافي الجميع، يشافي كل واحد كل مريض، الله يرحم جميع الاموات ديالنا ان شاء الله. الله يرحم، ينزل عليهم الرحمة والتوبة والمغفرة، هما مصدقين وحنا اللي حسينا لحقنا بهم مسلمين. هذيك هي الدار ديالنا ديما، ما هنايا غير عزابين وكان، هما الدار ديالنا هي الهيه، اما هنا متلوفين في الدنيا. الله يدير لينا التاويل ديال الخير والله يهدينا، هادشي ما نطلب، الله يهدينا ويهدي الجميع. صافي دابا انا خلطت الخليط باش نديرو الدقيق. صافي غندير الدقيق اللي غيجمع لينا الخليط ديالنا. عندي هنايا هاد جوج خمارات 8 غرام، 8 غرام هي 16 ديال غرام. ساهله، ما فيها لا زبدة ما فيها لا بيض، اقتصادية، كتعطي كمية كثيرة. تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل ديال هاد الحلوة. صافي دابا انا غندير الدقيق وغنجمع الحلوة ديالنا باش ندوزو باش نديرو الحلوة نكملوها ان شاء الله. انا غنجمع الحلوة ديالنا. صافي كنجمعها مزيان. صافي، الخليط ديالنا ها هو ملي جمعتوه، ها هو كدلكوه مزيان وكتعطيوه، كديروا الدقيق وتما كتعجنوا فيها. هذا هو الشكل ديالها. صافي، دابا غنجيبو الفران عندي كيسخن دابا. بسم الله. هذا هو الشكل ديال العجين، شوفي كتجي، هذا هو الشكل ديالها. صافي، كنديرو بحال هكا الصبيعات في الصينيه. القياس اللي بغيتو، بغيتهم كبار ولا صغار. هاد الحلوة والله الا كتجي زوينه، صدقوني، ديروا تبعوا الطريقة ديالها. بغيتو عندكم كويغطات لويوها بكويغطات، ما كانش عندكم كويغطات كتكتفيو وتخليوها غير هكا. كان حيت كندير ليها غنلويها في كويغطات، ندير بحال متشونه. ايوا خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوة ديالنا. صافي، دابا انا غنكملها بحال هكا، ساهله. الفران عندي كيسخن على حسب الطياب، دغيا كطيب حيتاش يطيب الطحين دقيق، حيتاش سميتو الكاوكاو محمر، اللوز محمر. صافي، كطيبها شوية هذاك غير الدقيق. صافي، كتخرجوها. صافي خوتي خواتاتي، انا غنكمل الحلوة ديالنا من بعد باش ندوزو باش نديروها في الفرن. صافي، الحلوة ديالنا هذه ها هي، شوف تبارك الله، صينية عامرة اكثر من 50 حبه، شي 54 مع 56 حبه اللي كاينه ديال هاد الحلوة. سهلة اقتصادية، بدون بيض، بدون زبدة. صافي، الفرن عندي كيسخن، انا غنديرها طيب، ملي غطيب باش نخرجها باش نكملوا الحلوة ديالنا ان شاء الله. صافي، الحلوة ديالنا هي ملي طابت، هذا هو الشكل ديالها. هي تحمروا ليا، ولكن معليش غندير لهم السكر ما غيبقاوش يبانوا. صافي، هذه هي الحلوة ديالنا، كتجي ساهله وكتجي زوينة. صافي، دابا غندوزو باش نجيبو نديرو الحلوة ديالنا. عندي هنايا السكر glacé، وعندي هنايا هاد الكويغطات، هادو هما كويغطات. كان عندكم الكويغطات ديروا فيهم، ما كاش عندكم كتفندوهم في السكر glacé وصافي، ما ديروش كويغطات، ديروهم بلا كاغيط. صافي، دابا غنجيب باش ندير كاغيط ديال ندير هاد الحلوة ديالنا. بسم الله. صافي، غنجيب باش نفند الحلوة ديالنا. صافي، ساهله، كندير لها بحال هكا في السكر glacé. صافي، وكنجيب بحال هكا. صافي، وكنطوي وكتني هاد الكاغيط ديالنا، كنجيب بحال هكا كنلوي بحال هكا. غندير معكم واحدة الاخرى عاوتاني. ساهله هاد الحلوة، كتجي زوينة. قلت لكم كان عندكم الكاغيط ديروا الكاغيط، ما كانش عندكم الكاغيط اكتفوا فندوها غير في السكر glacé. صافي، وهي احسن كتجي في الكاغيط، كتجي زوينة في الكاغيط ديالها. صافي، كنفند بحال هكا وكندير. صافي، كتني بحال هكا، ساهله. كنلوي الحلوة ديالنا. هذه هي الحلوة ديالنا، ساهله كتجي زوينة مع شي كويس ديال اتاي ولا مع القهوة، ما نقول لكمش كتجي رائعة وكتجي زوينة هذه الحليوه. تبعوا طريقه اقتصادية، كتجي بكمية كثيرة. صافي، كدابا كنفرد معكم بوحده وحده باش نوريكم، وصافي تنكمل الحلوة ديالنا كاملة. ايوا خوتي خواتاتي، ما نساوناش بدوك بصيمة بصيمة، جزاكم الله خيرا. شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير، ما تنساوش تدعمونا في القناة. ايوا خوتي خواتاتي، كتبوا لينا وقولوا لينا كي جاتكم هذه الحلوة. واخا ديروا لنا غير وريده، ديروا اللي كان، ديروا الباص اللي كان، اللي جات من عندكم حلاوة وعسل، اللي درتوها هي اللي كاينه. ايوا خوتي خواتاتي، والله الا هاد الحلوة كتجي زوينة، صدقوني. تبعوا غير الطريقة، تصدق لكم من اول مرة كتصدق هاد الحلوة، ما فيها لا زبدة ما فيها لا بيض. ايوا خوتي خواتاتي، صلوا على النبي وزيدوا في الصلاة على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد، عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوة ديالنا. صافي، دابا انا غنكملها بتفند هاد الحلوة باش نوريكم نديرها في التوصيل ديال التقديم ان شاء الله. ساهله ماهله، تجي زوينة، تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل. ايوا هاي الحلوة ديالنا هي ملي كملت انا درتها في التوصيل ديال التقديم. هذا هو الشكل ديال الحلوة ديالنا. شو على حلوة. كتجي رائعة وكتجي زوينه. تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل. دخلوا عندي القناه، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. ما نساو تدعمونا في القناه، ديروا الاشتراك والمشاهده، ديروا اللايك اللايك، جزاكم الله خيرا. ايوا خوتي خواتاتي، هذه الحلوى اللي تقاسمت معكم سهله، كتجي زوينة بدون بيض بدون زبده، صدقوني كتجي رائعة وكتجي زوينه. ايوا خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوى ديالنا. دابا ان شاء الله نصليو على النبي ونزيدوا في الصلاة على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد، عليه افضل الصلاة والسلام، صلوا عليه وسلموا تسليما. خوتي خواتاتي، هذه هي الحلوى ديالنا، وشكرا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والطريقة ديال هاد الحلوى ان شاء الله. دابا بسم الله على بركة الله باش نبداو.